نكملوا معاكم، نستقبلوا مع بعضنا لاول مرة سيزار. اوه نوفل، خليه عندك. OK. امي مرجتني بالتليفونات، تطلب من الصباح. عليه هك الكلنا نحب والدينا، راس مالنا في الدنيا. اما فما حاجة نحب نفهمها، علاش والدينا كل ما يتغشوا يذلونا؟ تقول احنا جبنا رواحنا. هذه نحب نفهمها علاش. البوس كي بدا يلحن فما كلمة فماش شكون فينا ما سمعهاش. جبتك وكبرتك، ليه جيبني وسقيني كالنبته تو نكبر وحدي. وفما كلمة أخرى لبيت الكل حافظينها، كحب يعايرك، شنو يا سيد؟ ملي أنت فقسة هكا وأنا نلبس ونكسي. اي تو نخرج من اللي عمري عام نبيع الشكلي في المتروات. كان طيحت نهاري نشري كوسي نقعد مني نربي هكاك. فما كلمة أخرى زاد، هذايا كلهم بالحق حافظين، هذايا كي تقصدوا في حاجة، بابا اعطيني نشري شنو؟ باش نقعد عمري الكل نصرف عليك أنا؟ اي عندك الحق، شطر عمرك اصرف علي انا والشطر الاخر اصرف على ولد الجيران. ولكن يحب يحسك اللي انت عالك يا مزية يسكن فيك، اخرج اخرج عليا من الدار، قلت لك ما عادش مساعدني يا سيد. يا اخي بابا ولا الملاك يحكي معي؟ حتى اللومات ماهمش ناقصين راه. اي حتى اللومات ماهمش ناقصين، كلمتين هما حافظينهم déjà. عامين نشرب فيك في الحليب، صحتي مشيت فيك. عليه كنت تحط في باكوات وتبيعه؟ والكلمة الأخرى زادة، 9 شهور في كرشي وأنا نعاني بيك اللي ما يبانش فيك. يا أخي أنا حطيت روحي غادي وشوف قداش يطلعوا 9 شهور كري ذوما تخلصت فيهم. وزيد اعطيني توصيل باش ما عادش تعايرني. انت تقول لي 9 شهور ونقول لك توصيل خالصينهم. عليه؟ واحد يعقدوه اللي هو صغير، يا اخي جاي في عظمه انا. عليه ما عنديش بابا انا كي يحمر عينيه هكا يحك كش ويخرج يقول لي arrête ça se fait pas. عليه؟ تقول صاحبي باباتو كي يحب يعاقبه ينحي له مفاتح الكهرباء في ال week-end، وانا بابا زادك يحب يعاقبني ينحي لي جديدة نتاعي في ال week-end وكامل ايام الاسبوع. عليه؟ مشيت مع طفل صاحبي لدارهم، كل شيء عندهم، طباخ، bonne، chauffeur، عساس، واحنا عندنا عادل منفذ كرة شهر يجي يدق علينا. نهار باش يعملوا عقل على بابا. عليه؟ ليه؟ ومغرومين بالحيوانات. الحيوانات الكل تلقاه، قطاطس، caniche، berger، تنين، عادي. واحنا في دارنا الحيوان الوحيد الموجود هو العبد ولله. اسمع، فريجيديرهم بال tactile، frigidaire بال tactile، هاي تحلها تقول حاس في ال supérette كل شيء فيها ابو قلب. مش كيف نحنا، مرة قمت في الليل لقيت الفريجيدير نتاعنا يمشي يجي في ال couloir، قلت له شبيك؟ قال لي جات نحب حاجة ناكلها. عليك بو باباتو كي يحب يدلو، تبارك الله على ولدي، تقول براد بيت. وانا زاد بابك حب يدللني، وقت اللي امك حب بيك في ليل طلعت لها ثلاله في كرشه. ما بابا انا ثلاله، انا نجيب ثلاله. عليه هك؟ عليه ليه؟ صاحبي شد شهر كامل يحكي لي، هاي نخلطوا على الكات يا ودي باش ناخذ تاكسي جماعي، نخلطوا على الكاتيس، نخلطوا على ال cinq، نخلطوا على ال cinquinze، في بالي يحكي على الكيران انا، طلع يحكي على الايفون. بو كل جمعه يشري له ايفون، وانا دارنا ايفوني في حياتي. اعطيني تليفوني. تشفيق على سيزار.